قباب مجد جلال الله بانيها الحق رافعها والنور كاسيها تهفو إليها من الأنسام أفئدة حتى تؤاخي قاصيها ودانيها موسى بن جعفر فيها لو يشاهده موسى بن عمران لم يثبت بواديها الكاظم الغيظ والفادي لشيعته إذ خالفوا الأمر حتى أوغلوا تيها أبكي على طيب يبكي لطيبته شوقا لفاطمة الزهراء وهاديها في بصرة ثم بغداد يعذب من سفه الحق والآيات تسفي ما جب يوسف من داجي غيابتي كليلة زنزانة موسى قضى فيها وحوت يونس أضحى واسعا رحبا أما يا مضيق طوامير يقاسيها أمسى يا خيالا يسيل النزف من يده أمسى خيالا يسيل النزف من يده حال القنوت والثقل القيد يحنيها شدوا ثلاثين رطلا في سلاسله بساقه فغدا يشكو مآسيها اسمع هذا البيت واسمع لها ما يهمه شتمه لكن إذا شتمت خير النساء دعا بالموت باريها يا مخرج الروح
من عرى جسدي يدعو يا رب خلصني خلص عبيدك من قضبان طاغيها جسر الرصافة بل جسر الجنازة كم عليه من شيعة ضجت بواكيها وين أهل الغيرة وين الشباب المؤمن يقول يا ليتهم حضروا وين وين يا ليتهم حضروا في الطف حين على صدر الحسين غدت تجري عواديا رضوا أضالعه فهو ابن فاطمة وما تظمأنا وهو ابن ساقيها كأني بالإمام موسى بن جعفر على جسر الرصافة الطبيب يقلب يديه وابن سويد يبكي وقاف يم جنازة ابن سويد وياه الطبيب شال كف ايده وشمها وارتفع منه النحيب يسأل الطبيب قال هذا من عشيرة لو بلدتكم غريب كان تسألني سبب موت ترى بالسم قضى الشيعي شي يسوي اي صفق بيده وجذب ونا والجايب منا مزقا قاله شيخ العشيرة والعشيرة مفرقة راعوا ظلت منازل أم خلية مغلقة ولا تحاضر لي شيء لجنازة عزيز الرضا يلا يا خلاق شفتوا جنازة بالحديد مقيد هاي مو العادة يا خلاق شفتوا جنازة بالحديد مقيد من اللي حاملها على حمامي الأربعة وتبجي لحالتها العدة حول سليمان صارخ من سمع ذاك النداء قال شوفوا ليش صاير ضاق برحب الفضاء شو قالوا له قالوا هل على الجسر صوبين كلهم ينظرون عدهم جنازة حجاز مددة ويتفرجون قال جيبوا لي خبرها بعجل ليت زلزل الكون هذا من بيت هذا من بيت النبوة وبيدهم حتم القضاء عرفوا هذا الإمام
سووا. ما حلا مشية الشيعة من ورا نعش الإمام، كاشفين الروس جملة من الشر سود الأعلام، والنساء نشرت شعرها والزلم تلطم الهام، على إمام بالسجين ميت ولا حد غمض. وويلا وعن غريب الغابرية وين راحت شيعتي، لقيت حضرة لقبل مدد ووس الأعادي جثتي وعاين وزين بدن أخي من يشيل جنازتي، جثة حسين الشفية على الصعيد مرضب. ويلي هزلة يا هزلة يا حسين بالمهد جبريل، هزلة يا وذكرى من يمر بفاد، هزلة اسمح لي هزلة يا أسف أسف ركبة عيال أنياق. أي والله أي والله أسف أسف ركبة عيال أنياق، هزلة يا عجف والحمات على الوطيه.